لا تقلي ابو قصي كان يماني كيف ما كان جميله خانم إلها بيت ملك، شو ما صار بتتقاوى فيه هي واولادها، بس انا شو بدي اعمل بحالي؟ وين بدي اروح بحالي يا حسرتي علي انا؟ لك شو عم تحكي يا بنت الحلال؟ لك وانا وين رحت انا؟ هلا لما بيصير مشكله بيني وبينك رح تقلعني من البيت وما رح تسال، وانا رح اروح اصفن بالشوارع وانت ما رح تقلي وين رايحه وين جاي، شو بده يصير بحالتي انا؟ رح صير مسخره على لسان العالم. بس انا مو حرام. مستحيل يا ام قصي، انا مستحيل استغني عنك، انت روحي وقلبي وعيوني لك. ايه ابو قصي هذا الحكي كله وقت الجد ما بيسوى حقه فرنك. قولي لا سمح الله. لا سمح الله. يعني اذا صار مشاكل بيني وبينك انا بطلع من البيت. ها معناتها ناوية، معناتها رح يصير مشاكل، معناتها ناويلي الشر يا ابو قصي. حنقول لا سمح الله، لا تفهميني غلط يا ام قصي. شوفها انا بدي حقي، بدي شي يضمن لي عيشتي، بدي شي يضمن لي استقراري. شو بدك؟ مريني وبس. سجل البيت باسمي. هلا كثير بتهمك المظاهر؟ هي شكليات يا ام قصي، انا بعرف هون واحد بالمنطقه سجل البيت باسم مرته، وبعد ما سجله باسمها راح ادعى انه هذا التسجيل مزور وحط عليه اشاره حجز، بس شو ضل قدام العالم؟ مسجل البيت باسمها، وهي دارت بقى بين اصحابها سجل لي البيت باسمي، سجل لي البيت باسمي، سجل لي ابو قصي لا تلف ولا تدور، بدك تسجل البيت باسمي ولا لا؟ بصراحه لقلك تفضل. لازم يضل البيت باسمي. ليش؟ لأنه إذا لا سمح الله صار ما صار أنت حتحطيني برا، أنا أكيد أرحم منك. ليش؟ لأني أنا أولا شي مخ، والشي الثاني إلي منصب ومركز بالبلد، ما بشرشح حالي مشان أمور تافهة مثل هي، فلذلك خلي البيت باسمي أريح وأحسن. مخيخ شو بدي أحكي؟ كتير شاطر أنت بالحكي.